بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد. اليوم كان مزمع يتنظم واحد الوقفة امام السفارة الامريكية بالرباط على الساعة 10، لكن تفاجئنا بالمنع ديال هذه الوقفة نظرا لعدة اسباب. اولها هي اجتماع ديال الوزراء الخارجية المغاربيين مع السيد السفير الولايات المتحدة بالمغرب، وايضا لاحظنا وتفاجئنا بواحد المزايده على قضية الصحراء المغربية طرف مجموعة من الشبيبات الحزبية واحزاب ومجموعة من الجمعيات ديال المجتمع المدني. لكن حنا بغينا هذه الوقفة تنجح ان شاء الله، وبدلنا المكان ديال الوقفة وارتئينا جينا امام مقر البرلمان. هادو مجموعة من المغاربة من جميع انحاء المغرب، وكاين الجالية المغربية المقيمه بنيويورك حتى هي واقفة معنا هنايا، والجاليه المغربية المقيمه بفرنسا. من هنا نندد القرار الامريكي بتوسيع مهام المينورسو بالصحراء المغربية، تنقولوا لا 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 الف مرة بتدخل جهات اجنبية في سيادتنا. امين البارودي.